زين يلي بيرفع الكرة كمان مرة، رضوان كساب يلي طلع مصا المعطوء بيلعب كرة أمامية جميلة جدا، ممكن هدف ثاني. واخيرا نجح يسجل اول اهدافه بالقميص. هدف جميل جدا بكرة رائعة جدا، بلعبة جميلة جدا الجميلة الامامية من المعلم يلي بيلعب الكرة كبيرو وين الى جنبه هالمرة وعم بيسدد مباراة كبيرة. كبيرو موسى 3 اهداف عم بيسجل الهدف الثالث، عم يرفع النتيجة المعنويات العالية يلي رح ياخدها وبتبديل غيرك ما يحلالي نجم من عراس الكل نورة بالعلالي. نادينا يا غالي غيرك ما يحلالي نجم من عراس